السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في قناة ام نسيمكم. اليوم جبت لكم الجديد، هذه تجزئه الخير. فين كاينه تجزئه الخير؟ كاينه في جمعه الفضالات، وجمعه الفضالات كما كتعرفوا راه جات ما بين بن سليمان، الدار البيضاء والمحمديه، جات في le centre بيناتهم هما بثلاثة. وهي هاد جمعه الفضالات هو واحد يعني واحد ال village اللي من حدو هو تيكبر بسرعة. كما كتشوفوا هاد التجزئة راه جات في le centre ديال هاد ال village، جا حداها هذه مدرسه ابتدائية، وكاين الدرك الملكي، كاين البنك الشعبي، كاين بريد المغرب، كاين مسجد، كاين مستشفى، كاين الجماعة، وكاين القيادة. هادو كلهم دايرين بها، يعني هي جات في موقع رائع رائع بالنسبة للناس اللي باغيين. هي هذه كيف ما كتشوفوا، ها هو les panneaux ديالها، وهي هذه ديال السيد الغازي الله يرحمه. هذه هي الارض ديال السيد الغازي الله يرحمه، جدد عليها الرحمات، ناس الله يعمرها دار. كيف ما كتشوفوا ها هما تهدمات هذيك الدار، ودابا راه داروا هاد lotissement اللي سميتها الخير، lotissement الخير هي هذه كيف ما كتشوفوا. تنعقلوا عليه السي الغازي، كان عنده واحد البير تمايا، واحد البير الناس كلها كتسقي منها. كيف ما كتشوفوا هذه راها الجماعة اللي حداه والقيادة. وهنا غادي نعاود ندور باش نوريكم فين جا المسجد، هذاك اللي قدامنا ال lycée، وال lycée وهذا هو المسجد. ها هو غادي الا كنت غادي نزومي عليه، ها هو كتبان الشجيرات ديالو، هذا المسجد وحداه la poste. Voilà ها المسجد وها la poste جات شاده عليه. المهم كيف ما كتشوفوا هي راه هي هذه هنايا على اليسار ديالنا، ها la poste ها هي. وهنايا bien sûr ملي كتكمل الطريق في اتجاه بن سليمان كاين هنايا الحوانات، وكاين يعني الفوق وحدها السوق. ملي بغيت نقول لكم هي راه جات قبل من السوق، وانت جاي من بن سليمان هي قبل من السوق. Voilà ها la poste، ها البنك الشعبي plutôt، ها البنك الشعبي. وهنايا اليمين ديالنا راه بقات فين كاين الدرك الملكي، على اليسار كاين المستشفى هذا اللي كتشوفوه مؤقت، مستشفى مؤقت. اما المستشفى الاخر كاين ما بين جا ما بين lycée والمسجد. وهذه هي المدرسة الابتدائيه، ها هي على اليسار ديالنا. هذه هي ال lotissement، راه تتبان لكم القدام les barrières ديالها. ال lotissement راه شاده على هنا ودايره حتى اللي جيت المسجد وتما في الدورة. وانا خليت لكم الهواتف باش تتصلوا مباشرة بالمكتب البيع وتاخذوا الاثمنه، يعني شحال كيديروا البقع، لان البقع اللي عندهم 100 متر R+2، لكن ما عنديش فكرة على الثمن.